هو اسمه بابا نويل ولا سانتا كلوز ولا القديس نيكولاوس؟ الحقيقة إن التلاتة اسم واحد لشخصية واحدة، وشخصية حقيقية مش خيال ولا أسطورة. بابا نويل هو في الأصل القديس نيكولاوس. الكنيسة القبطية بتحتفل بعيد نياحته في 10 من شهر كيهك، وده يمكن يخلي ناس كتير تتفاجئ. القديس نيكولاوس عاش في القرن الرابع الميلادي، كان أسقف مدينة مورا في آسيا الصغرى، واتولد سنة 270 ميلاديا في اليونان، وكان من عيلة غنية جدا، وباباه ومامته كانوا بيحبوا ربنا قوي. باباه كان اسمه أبي فانيوس، ومامته كان اسمها تونا، وكان عندهم مشكلة إنهم للأسف محرومين من الخلفة لسنين طويلة. ولما كبروا في السن ربنا اتحنن عليهم ورزقهم بالطفل الجميل اللي هو القديس نيكولاوس، وكان باين عليه النعمة من صغره. ومن وهو صغير كان بيحب يروح الكنيسة دايما ويتعلم كل تعاليمها وألحانها، وبقى شماس. وبعد كده راح الدير وترهبن وعاش حياة النسك والجهاد والفضيلة وهو عنده 19 سنة. وبعد كده اترسم كاهن، وربنا اداله موهبة عمل المعجزات وشفاء المرضى. وأشهر قصة في حياة القديس نيكولاوس هي قصة الراجل الفقير وبناته الثلاثة. كان في مدينة مورا راجل غني، لكن للأسف خسر كل فلوسه وما بقاش معاه أي فلوس ومش لاقي ياكل. الراجل ده كان عنده 3 بنات كبروا ووصلوا لسن الجواز، وهو مش قادر يجهزهم. والشيطان حاول يوسوس للراجل ده بفكرة إنه يخلي بناته يشتغلوا شغل غلط علشان يقدروا يعيشوا. بس ربنا كشف الفكرة دي للقديس نيكولاوس، فقرر القديس إنه يتدخل من غير ما حد يعرف. عارفين عمل إيه؟ القديس نيكولاوس أخد فلوس باباه ومامته 100 دينار وحطهم في كيس، وبالليل راح للبيت ده بكل هدوء وكان بيتسحب، ومن غير ما حد يشوفه رمى الكيس من الشباك ومشي على طول من غير ما حد يشوفه. والراجل ده لما شاف كيس الفلوس اتفاجئ جدا وفرح قوي، وقدر يجوز بنته الكبيرة. وفي ليلة تانية القديس عمل نفس الحاجة وراح للبيت بالليل واتسحب ورمى كيس الفلوس تاني، والراجل فرح برضه وقدر إنه يجوز بنته التانية. وبقى الراجل ده نفسه يعرف مين الشخص الطيب اللي على طول بيحطله كيس الفلوس وهو مش عارف يشوفه. في المرة التالتة أول ما سمع صوت الكيس وهو بيقع جري وخرج بره بيته علشان يشوف مين بقى اللي عمل كده، واكتشف إنه القديس نيكولاوس بنفسه. الراجل وقع عند رجلين القديس وفضل يشكره، لكن القديس نيكولاوس رفض أي شكر وقال له أشكر ربنا، هو اللي حط الفكرة دي في قلبي. ومن هنا ارتبط اسم القديس نيكولاوس بالعطاء في الخفاء ومساعدة المحتاجين من غير ما حد يعرف. ومع الوقت القصة انتشرت في بلاد كتير. في هولندا كانوا بيسموه سنتر كلاس، والاسم ده اتحول بعد كده في أمريكا لسانتا كلوز. وفي سنة 1823 كان في شاعر أمريكي اسمه كليمنت كلارك مور، ده كتب قصيدة اسمها زيارة القديس نيكولاوس، ومن هنا اترسمت صورة سانتا وهو راكب عربيته اللي بتجرها الغزلان. وبعد كده الرسام الأمريكي توماس ناست هو اللي ثبت الشكل المعروف دلوقتي لسانتا، اللبس الأحمر والفرو الأبيض واللحية البيضة، في رسوماته في مجلة هاربرز ويكلي في القرن ال19. ومن هنا بقى سانتا كلوز رمز عالمي للعطاء والفرح في عيد الميلاد، لكن أصله الحقيقي هو قديس عاش حياته كلها
حب وخدمة ومساعدة للناس. والقديس نيكولاوس اتنيح يوم 6 ديسمبر سنة 343 ميلاديا في مدينة ميرا، وكان عنده 80 سنة، وقضى منهم حوالي 40 سنة أسقف بيخدم الكنيسة والناس. كل سنة وانتم طيبين. هابي نيو يير.